أعزائي المشاهدين، مشاهدين قناة الوفاء تي في، أهلا وسهلا بحضراتكم في برنامج الحديث المصري. النهاردة عندنا ملفين مهمين هنتكلم فيهم. الملف الأول وهو الملف الدائم واللي هو لغة العصر وملف العالم الآن، وهو ملف القضية الفلسطينية. الملف الثاني طبعا الخناقه اللي دارت والموضوع اللي دار للفنان محمد سلام والفنان بيومي فؤاد. اسمحوا لي نبدا الاول بملف القضيه الفلسطينيه، واحنا كان لينا فيه لقاء وحديث من قبل، بس بيتهيألي النهارده احنا هنتكلم بشكل مختلف. النهارده من 48 من سنه 48 حتى الان احنا بنلاقي فيه تعاطف كبير جدا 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 مع القضيه الفلسطينيه. الحمد لله التعاطف يسود العالم، بالاضافه الى ان المقاومه الفلسطينيه يعني النهارده احنا بقالنا اكتر من شهر من وقت العنف والعملية العسكرية الغاصبة للمحتل الجيش الإسرائيلي أو جيش الاحتلال. النهاردة بنقول إن هو بدأ بقاله حوالي 15 يوم في الاجتياح البري. ما كناش متوقعين ان النهارده ممكن المقاومه تصمد هذا الصمود امام جيش الاحتلال الذي يدعم من حكومات غربيه كثيره. النهارده بنقول ان المقاومه الفلسطينيه قدرت النهارده تدمر اكتر من حوالي 100 دبابه او 100 آلية عسكرية. يمكن الكلام ده كمان احنا نعرف ان اسرائيل او المجتمع الاسرائيلي في شيء من الديمقراطية والشفافية، ولكن فوجئنا ان بدأ الجيش الاسرائيلي وجيش الاحتلال والحكومة الاسرائيلية بدأت تكذب على شعبها والمستوطنين. النهاردة بنقول ان في فيديوهين هم طلعوهم، وطبعا بعد ما ظهر ان الفيديوهين دول قدام طلع الاعلام الاسرائيلي نفاهم. منهم فيديو بيقول ان هم وصلوا للانفاق التي يختبئ فيها المقاومة الفلسطينية او حماس ما بين قوسين، ولكن هذا عار من الصحة. ده ما فيهوش اي كلام، لان هم ما وصلوش للموضوع ده، بل بالعكس. النهارده المقاومه الفلسطينيه قدرت ان هي تدمر اكتر من 120 او 130 آلية عسكريه، ما بين دبابه وما بين جرافه وما بين ناقله جنود. بالاضافه الى ان الدبابات والآليات العسكريه ديت بيكون موجود فيها جنود عسكريين، وموجود فيها قادة عسكريين وقادة كبار على فكرة. فلو بمنظور حسابي دقيق أو شبه دقيق بنقول إن الآلية يكون فيها ما بين 4 إلى 5 أفراد. يبقى احنا بنقول لو هم النهاردة دمروا حوالي 100 حافلة، فبنقول بمتوسط حسابي 100 في 4 يبقى في 400 قتيل جوه الدبابة ديت. فاعتقد ان الاجتياح البري بالنسبه لجيش الاحتلال ليس له فائده، بل بالعكس. ظهر دلوقتي بعض الاقاويل ان النهارده الجيش الاحتلال بقى يتكبد خسائر ماليه وخسائر بشريه كبيره جدا. وصلنا لدرجه ان الشعب الاسرائيلي والمستوطنين بيطالبوا الحكومة بالاستقالة. ما بين قوسين بيقولوا لهم انتوا دلوقتي بتدمروا مقاتلينا
ومواطنينا. نتنياهو لا يبلي بلاء حسن. بدأ في انهيار في المجتمع الإسرائيلي، وده زي ما قلنا ان هو من 48 ما حصلش. اعتقد ان الحرب اللي هي لا يطلق عليها الا حرب غير متكافئة، ولكن الجيش الإسرائيلي فيها أو الدولة الإسرائيلية أو جيش الاحتلال بدأ ينهار. بنقول النهاردة إن المطارات عندهم توقفت، السياحة شبه معدومة. بدأ بعض الناس في إسرائيل بيقولوا إن هم هيعملوا تخفيض للمرتبات لبعض المسؤولين في إسرائيل. طيب، ده بالإضافة إلى إن بدأ التعاطف في العالم كله يظهر ظهور الشمس في كبد السماء، بمعنى إن النهاردة على سبيل المثال أكبر دولة داعمة لإسرائيل هي الولايات المتحدة الأمريكية. طبعا عملوا استطلاع رأي في الولايات المتحدة ما بين إن إحنا في انتخابات على الأبواب بالنسبة لأمريكا، وموجود فيها ترامب مرشح مؤكد، وموجود فيها بايدن. عملوا استطلاع رأي ما بين بايدن وما بين ترامب، لقوا ان قبل ما يتم فتح باب الترشح او ان احنا خلاص هنخش على الانتخابات، عملوا استطلاع رأي بالنسبة للجرائد القومية او للمجتمع الامريكي هناك، لقوا ان ترامب عالي على بايدن. وبالنسبة لحزب الديمقراطي موجود هناك، اعتقد ان هو تم تحذير بايدن على ان شعبيته بدأت تتآكل بكمية كبيرة، وذلك بسبب دعمه للاحتلال الإسرائيلي. ده بالإضافة إلى بريطانيا التي دعت إلى مظاهرة حاشدة المفروض ان هي يوم السبت. فبنقول النهارده ان بدأ العالم او شعوب العالم تتعاطف تعاطف كبير جدا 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 مع القضية الفلسطينية، حتى انه بعض الدول فيها دعم بمعدات عسكرية. العمال اللي هم بيعملوا الشحن والتفريغ في المراكب او السفن او البواخر اللي هي بتنقل الموضوع الاليات العسكريه او المعدات العسكريه، بداوا يمتنعوا عن الشحن والتفريغ، بل بالعكس وقفوا امام بعض السفن اللي هي متجهه الى اسرائيل وهي تحمل بعض المعدات العسكريه. طيب، من هنا بنقول ان القضيه الفلسطينيه بدات تاخذ تعاطف غير عادي وغير مسبوق، وما كناش متوقعين ان ممكن يكون التعاطف دوت مع القضيه الفلسطينيه. بالاضافه الى ان المقاومه الفلسطينيه وكتائب القسام اعتقد ان هم بيبلوا بلاء حسن، واقفين وقفه كويسه جدا، وخاصه في الاجتياح البري اللي حصل، مما ادى الى طلب واستغاثة نتنياهو للولايات المتحدة الأمريكية إنها تمده ببعض الطائرات المسيرة أو ما يسمى الطائرات الانتحارية، بحيث ان هو مش عارف، يعني هو مش قادر يقاوم الموضوع البري دوت. وفي عفوا في معلومة الرعب بتقول ان الجنود الاسرائيليين والقاده الاسرائيليين ينوبهم نوبه الرعب الشديد، لدرجه ان هم بيبقوا جوه الاليه بتاعتهم وما بينزلوش على الارض في الاجتياح البري، ومن هنا يبان ان هم عندهم حاله رعب كبيره جدا. بالإضافة إلى أن كتائب القسام أو المقاومة الفلسطينية بيكونوا صادقين في الاستعداد بتاعتهم، الإعلام بتاعهم صادق، ولذلك هم بيبلوا بلاء حسن. طيب، عشان خاطر وقتنا بيجري هنخش على الملف الثاني، وهو ملف شائك جدا، ملف الأستاذ محمد سلام، الفنان محمد سلام والأستاذ بيومي فؤاد، والخناقه اللي دارت والحكايه اللي دارت ما بين
السوشيال ميديا، وما بين ان الاستاذ بيومي فؤاد يعني اخطا خطا في وجهه نظر بعض الناس، اخطا خطا ان هو بعض الكلمات اللي قالها في المؤتمر او الحفله اللي هم كانوا عاملينها في السعوديه. طيب الاستاذ محمد سلام، نتفق او نختلف معه، هو اتكلم كلام مظبوط. الراجل مش عايز يقول لك انا هروح النهارده اعمل مسرحيه واضحك الناس وبتاع، وانا استشعر الحرج في وقت ان يكون اخواننا واهالينا بيذبحوا ويقتلوا في فلسطين. ده موقف محترم واثنى عليه يعني بعض الناس وانا شخصيا اتفق مع الاستاذ محمد سلام في رايه. الراجل اعترض ان هو يروح يعمل حفله ويضحك ويضحك الناس وبتاع، واخد بال حضرتك، في السعوديه، والراجل ادى رايه. هنا بقى نيجي المشكله. طب انت يا استاذ بيومي انت رحت، خلينا نتفق ان انت زي ما انت قلت ان انا مش جاي عشان فلوس. يعني انا اختلف معاك زي ما اختلف معاك ملايين، يعني مش انا لوحدي، ملايين اختلفوا معاك. مش لازم حضرتك تقول لنا ان حضرتك مش رايح عشان الفلوس. لا، حضرتك رايح عشان الفلوس لانها باينه. يعني اذا كنت حضرتك رايح عشان الفن، واخد بال حضرتك، فمعلش يعني الفن ليه اوقاته وليه هدفه، لان الفن ده يعتبر رساله. فاذا كنت النهارده رايح عشان الفن، فكان اولى بحضرتك ان انت تقدم عن طريق فنك رسالة على انك تقول ان انا معترض على اللي بيحصل في فلسطين. طيب حضرتك رحت وأديت، ما كانش ليه لازمة ان حضرتك تطلع على خشبة المسرح في السعودية وتزايد على محمد سلام. مش من حقك ان انت تعمل كده، مش من حقك ان انت تزايد عليه ولا تزايد على وطنيته ولا تزايد على رأيه، مش من حقك طبعا. وبعدين انا استنكر بعض الكلمات اللي حضرتك قلتها، ان انت النهارده انا ليا الشرف ان انا اتصور مع مواطن سعودي او مواطنه سعوديه. زي ما انت ليك الشرف ان انت تتصور معاهم، هم كمان ليهم الشرف ان هم يتصوروا مع فنان مصري. ما نقدرش ننكر تاريخك يا استاذ بيومي، ولكن اعتقد ان انت خانك الالفاظ وكانت زله لسان بس طويله شويه، ان انت اتكلمت وقلت الموضوع ده ما كانش له لازمه. يعني الموضوع دوت ادى الى، زي ما الناس كلها عارفه ومصر كلها عارفه، ادى الى انك انت ظهرت بصوره مش لذيذه قدام السوشيال ميديا على العموم والشعب المصري على الخصوص. فما كانش ليه لازمه ان حضرتك تقول الكلام دوت. ده لا سيما ان حضرتك رحت هناك وظهرت بعض المظاهر اللي فيها غنى ورقص، وده برضو ما احنا ما بننكرش دوت، ولكن لكل مقام مقال ولكل حدث حديث. يعني ما كانش ليه ينفع الموضوع ده. بالاضافه لان انت حضرتك رحت السعوديه، والسعوديه ليها مكانه كبيره جدا، مما ان هي بلد الحرم النبوي والحرم المكي، لها مكانة إسلامية عظمى، مع إنها هي بدل ما كانت تعمل الحفلة أو تعمل المؤتمر أو تعمل البروموجندا اللي هي عملتها ديت، فكانت من باب أولى تعمل المؤتمر اللي هم داعيين عليه ليه يوم 11، فالمفروض على الأقل كانوا قدموه، لأن في أبناء ورجال وسيدات وأطفال مسلمين يذبحوا ويقتلوا ومشردين ومش لاقيين ولا وقود ولا ميه ولا اكل ولا مساعدات غذائيه ولا مساعدات طبيه، ومع ذلك احنا بنقول ايه؟ احنا يوم 11 هنجتمع كأمة عربيه او كبلاد عربيه او كبلاد اسلاميه عشان خاطر نتناقش. طب ما كنت قدمت دوت. يعني احنا النهارده نعمل النهارده، والله انا نسيت اسم حتى اللي هم عاملينه دوت، اللي انا من رايي الشخصي اللي هو ينال كثيرا من الثقافه الشعبيه السعوديه اللي الناس كلها عارفاها. ده بالاضافه لحاجه مهمه جدا قبل ان انهي حديثي، انا استنكر طبعا على الاستاذ الاعلامي الكبير الاستاذ عمرو اديب، اللي هو اتكلم النهارده وقال لك هو عمل ايه بيومي فؤاد. لا، عمل بيومي فؤاد، عمل بيومي فؤاد اتكلم. وانت يا استاذ عمرو حضرتك يعني برضو مش هنقدر نقول لك ما لك وعليك ما عليك، ومعروف ان حضرتك اعلامي كبير جدا في الوطن العربي وما نقدرش ننكر ذلك، ولكن حضرتك النهارده تقول عمل ايه؟ لا،
لا عمل. حضرتك تقول السعوديه عملت ايه؟ احنا ما نقدرش نقول ان الشعب السعودي نكن له كل الاحترام والتقدير، شعب محترم، ولكن واذا كانت اخفقت الحكومه السعوديه في انها تبدي حفله راقصه غنائيه عن مؤتمر عربي اسلامي على الاقل خالص لفض او الوقوف بجانب القضيه الفلسطينيه، تعالى نفتكر الملك فيصل عمل ايه في حرب اكتوبر. كل الناس عارفه الملك فيصل عمل ايه، ان هو النهارده استخدم سلاح النفط في حرب اكتوبر، وممكن يتم استخدامها حاليا، ولكن للاسف بعض المسؤولين السعوديين قالوا ان استخدام سلاح النفط غير مدروك او غير مدروك ان احنا نفكر فيه دلوقتي. طبعا احنا ما نقدرش نحكم على حاجه، ولكن انا برضو استنكر على الاستاذ عمرو ان هو يطلع النهارده يزايد برضو على محمد سلام ويزايد على الشعب المصري كله. لا يا استاذ عمرو، حضرتك اعلامي كبير، اعلامي محترم، ما نقدرش ننكر ان انت ليك مشاهدينك، ليك مستمعينك، ليك معجبينك، ولكن بيومي فؤاد مع احترامنا لحفظ اللقب غلط ان هو طلع على خشبه المسرح والمشهد التمثيلي اللي هو عمله دوت، اللي هو اساء ليه واساء لفنه واساء لتاريخه. لا طبعا الموضوع ده اعتقد نال كبير قوي من شعبيه بيومي فؤاد مع احترامنا لحفظ اللقب مره تانية، ولكن انا لا اتفق معاه، واتفق مع محمد سلام قلبا وقالبا. واعتقد مش انا اللي بقول كده، السوشيال ميديا والشعب المصري تعاطف وتكاتف مع محمد سلام واستنكر ما فعله بيومي فؤاد. وانا مواطن من الشعب المصري اعتز بما فعله محمد سلام، واستنكر بما فعله بيومي فؤاد، واستنكر ما قاله الاستاذ عمرو اديب على انه يقول هو عمل ايه يعني. لا طبعا عمل. اما حته خناقه سعوديه، احنا ما نقدرش ان احنا نقول خناقه سعوديه. الشعب المصري والشعب السعودي شعبين شقيقين، ما ينفعش ان احنا نقول نتخانق عشان خاطر بيومي فؤاد او محمد سلام او عمرو اديب او ايا كان. احنا شعبين لينا تاريخ مع بعض، وكفايه قوي ان هم بيستضيفوا ملايين المسلمين كل عام ليحجوا بيت الله الحرام. انا اسف على الاطاله، ولكن الموضوع كان ممكن نتكلم فيه اكتر من كده، وان شاء الله للحديث بقيه. اشكركم، وان شاء الله لقاء اخر مع الحديث المصري عبر قناه الوفاء TV، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.